لا يوصف فيها موضوع. فعم يقولوا انه هو هاي الفكره بس انا بدي اوصلها انه كيف مو موجودين؟ انا بيحكي مو موجودين. هلا المسطات انا ما يحكي من المدينه بس هالمسطات بجوز تكون مثلا. نحن هنا في اللجنه الشرعيه في مدينه حرستا، وهي لجنه تابعه للهيئه العامه للشرعيه في محافظه دمشق وريفها. واللجنه الشرعيه تضم عبر عده مكاتب. الحمد لله اخذنا تعهد ورقي وشفوي من كافه الاخوه المجاهدين عبر ألويتهم وكتائبهم من أجل مبايعة هذه اللجنة للقيام بمهامها التي ذكرتها قبل قليل. وأكثر ما نعانيه في هذه اللجنة هي قلة الدعم المادي، وذلك يعني عدد الإخوة المشاركين باللجنة عبر المكاتب وخصوصا المكتب الأمني يعني حوالي 100 أخ قائمين في هذه الأعمال. فنسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد لنا في هذا العمل الذي هو بحق يحتاج لجهد كبير ووقت طويل من كافة الإخوة. نسأل الله سبحانه وتعالى القبول والتوفيق من الله. مثل الشارع يحاسبوا صاحب السيارة الأساسي هذا عهد يكسر تعهد هذا مش طبق يعني الأوراق التعهد. أما أنا ما كنت أرجع عقد ثلاثة بالعدد تبع النظام موجودة لكل عندي لك والسجلات أنا في وقت عن حسب خطر صورنا ولا مثلا واحد يجيب واحد السيارة ما حسيت زي الأشياء مثلها. بداية نحن بنسمع الشكوى من الأخ المواطن ويتم توثيق هذه الشكوى كتابة بالإضافة إلى توثيقها على سجلات. بداية يبدأ السجل النيابة وهو عمل قاضي النيابة وقاضي الشكاوى. حوالي إلى الآن تقريبا نحن في اللجنة الشرعية والمكتب القضائي في حرستا تم توثيق ما يقارب 200 شكوى حتى تاريخ إعداد هذا التقرير. بعد الاستماع للشكوى وتسجيلها في السجلات يقوم قاضي النيابة بالإجراءات المعتادة قانونيا باستجواب أطراف الدعوة أو أطراف الشكوى، وفي حال ثبوت أو شهود أو أي شيء يثبت ارتكاب المشتكي منه بالفعل الجرمي يطلب توقيفه ويحيل القضية إلى قاضي التحقيق. طبعا دائرة التحقيق أيضا فيها سجلاتها الخاصة فيها. يبدأ السجل النيابة وهو عمل قاضي النيابة وقاضي الشكاوى. وحوالي إلى الآن تقريبا نحن في اللجنة الشرعية والمكتب القضائي في حرستا تم توثيق ما يقارب 200 شكوى. يقوم قاضي التحقيق بمهمة التحقيق في الدعوة بعد إحالتها إليها إلى دائرة التحقيق. أيضا إلى تاريخ هذه اللحظة حوالي 200 دعوة أحيلت إلى دائرة التحقيق في المكتب القضائي في حرستا. وبعد أن يقوم قاضي التحقيق بالتحقيق بهذه الدعاوى إما أن يجرد المدعى عليه المشتكى منه ويحيل إضبارته إلى الهيئة الحاكمة لاتخاذ القرار المناسب، أو أنه يقوم بإخلاء سبيله ومنع محاكمته وتركه. طبعا الهيئة الحاكمة في حرستا أسست من حوالي 3 أشهر وقامت إلى الآن بالفصل بحوالي 20 قضية، وسجل القرارات موجود عندنا. هذا السجل يضم القرارات المتخذة من الهيئة الحاكمة، وهذا الأسلوب الذي نتبعه أسلوب المتبع في المحاكم في معظم بلدان العالم. هنا مكتب الصلح كما قال ربنا سبحانه وتعالى: الصلح خير. مهمة هذا المكتب هو إصلاح بين المتخاصمين. قبل أن ترفع القضية إلى مكتب القضاء نقوم بالإصلاح بين المتخاصمين ما استطعنا إلى ذلك سبيلا، فإن وجدنا حلا والتوفيق بينهما قبل أن ترفع القضية كان بها، وإلا يتم رفع القضية إلى مكتب القضاء ليتم الحكم القضائي بين المتخاصمين، وبالتالي ينال كل واحد منهم جزاءه العادل بإذن الله.
حسبي الله ونعم الوكيل. الآن شغالة. تعال حبيبي المكتب هون بيتألف من محكمة مدنية للمحكمة شرعية وسجل مدني. المحكمة الشرعية تهتم بأحوال الإخوة المدنيين من حيث تنظيم عقود الزواج، طلاق، مخالعة، إرث. والسجل المدني يهتم بالإخوة المواطنين من إخراج بيانات عائلية، إصدار دفاتر عائلية، وإخراج قيد فردي للأخوة المواطنين. ويهتم أيضا بإصدار هويات شخصية للإخوة الذين فقدوا هوياتهم من جراء الأحداث التي مرت على بلدتنا. وأيضا يهتم بتنظيم ضبوط انشقاق للإخوة العسكريين الذين انشقوا عن هذا النظام الفاجر. بفضل الله تثبيت أكثر من 190 عقد زواج في محكمتنا، وتم تثبيت 5 حالات طلاق، وتم تثبيت 4 حالات مخالعة شرعية. وبفضل الله تم حل الخلافات في 3 دعاوى للإرث في التركات. تم حل 3 دعاوى، وتم حل أكثر من 5 حالات دعاوى وطلب تفريق بفضل الله. وبالنسبة للسجل المدني تم إصدار أكثر من حوالي 140 دفتر عائلة، وتم إصدار أكثر من 240 بيان عائلي منذ أن بدأ العمل في مكتبنا ومحكمتنا الشرعية. وتم بفضل الله إصدار أكثر من 105 هويات مدنية وبدل عسكري. وهذا نموذج الهوية المدنية وهذا نموذج بطاقة الانشقاق للإخوة العسكريين المنشقين. وتم بفضل الله تسجيل أكثر من 115 حالة ولادة، وتثبيت أكثر من 70 حالة وفاة في سجلاتنا موثقة بأرقام وتواريخ. وتم بفضل الله تثبيت أكثر من 40 عقد بيع بين الإخوة المدنيين. نحن بالنسبة للعمل بمخفرنا يتبع قيادة الشرطة الغوطة الشرعية، والتي تتبع تنفيذ الأحكام القضائية الصادرة عن اللجنة الشرعية للغوطة الشرعية المكتب القضائي. نحن عملنا مصغر عن عمل قيادة الشرطة يختص ضمن المشاكل والأمور اللي تحدث بحرستها، ضبوط أولية، فض نزاعات، مشاكل. عندنا عدة أقسام تتبع هذا المخفر، من أهمها الحواجز المنتشرة بمدينة حرستها، حاجز حي الديرية، وحاجز جامع الإحسان، اللهم صل على سيدنا محمد، وفي نقطة الأخ مأمون حاجز مشفى الشرطة أو كما يسمى حاجز أبو سلمان سابقا أو حاجز السويد حاليا. الحواجز عليها إخواننا المجاهدين عدة عناصر ترى عددهم بين 12 و 16 عنصر حسب طبيعة الحاجز والكثافة المرورية اللي عليه. الله يوفقك يا برو. الله يخلينا يا برو. النوبة تقسم على 24 ساعة، يلحق العنصر بين 3 و4 ساعات كل يوم. مهمة هدول العناصر ضبط السيارات الخارجة من البلد، تفتيشها. بالنسبة للقسم الثاني اللي هو السجن ضمن البلد، عندنا في عدد من العناصر، كمان السجن يلحقون عدد من النوبات على 24 ساعة تقسم. السجن إصلاحية عندنا. القسم الثالث هو قسم الجنائية والبحث والتحري. كمان عندنا بنوبنا هون عناصره بين 6 و 8 عناصر مع سيارة دورية. القسم
يتبع لنا هون عناصر المبنى اسمهم حرس المقر الصباحي وفي حرس مقر مسائي. المقر الصباحي عناصر تطلع كشف على البيوت، اصحاب الممتلكات اللي مقيمين خارج المنطقه او بالغوطه اللي نازحين عن البلد بدهم ياخذوا اغراض او مفروشات او اشياء تخصهم، ببعث عنصر من عندي من هون بيعمل لهم كشف، بيسجل لهم الاغراض، بيتاكد انه بيتهم ممتلكاتهم شيء بيخصهم، بنجرد لهم وبتاريخ الجرد بنوثقه وبنختمه وبالتعاون مع الحواجز الثانيه بتشاهد لهم الخروج. هاي الزنزانة الثانية. هون في عنا هاي الزنزانة رقم 2 للسرقات، يعني اللي بيسرقوا سرقات هيك كبيرة شوي بحطهم فيها هون. عمره حوالي 7 أشهر ونتبع طريقة الإصلاح هون. يعني نحن لا عنا إهانة لا عنا ضرب، بهمنا الزلمة يطلع معنا مصطلح، ما بهمنا نحن نسجن الزلمة ونضربه ونسجنه، لا بهمنا انه يطلع معنا مصطلح. وعندنا الحمد لله دروس دينية بشكل يوم لا المشايخ تجي لعنا بيعطونا درس بالدين والتعليم والإرشاد.